يا عند بالك ديتيه ورحتي، يعاون علي الشيطان، وين ما تروحي نلحقك. هذاك وليدي bien sûr. خالتي واش راكي لاباس؟ لاباس لاباس، من ديتي لي وليدي ورحتي راني غاية. صاي صبتي روحك، تهنيتي مني، هيا تسعي لهيه. اوه هادي يما، مرحبا بك يما. ووه وليدي مالك وليت هكذا تبرد قلبي، واش راهي صاري لك وليدي؟ صاي كملت هكذا صبتي وليدي من جيتي عندها المرة الأولى هكذا صبتيه؟ او يما خلينا من هاد الهضرة، صي قاع تاكلني اني وليت شخشوخة انا بالك. وتبرد قلبي جيت معاها، لا لا غي قول جيت معاها، دارت لك سحور ووكلاتك هادي. صاي انا رايحة للجزائر، طيارة مازال راهي تقلع، نروح نلحقها. الله يهديك يما، الله يهديك، واش راكي تقولي؟ هيا فرحي ديتي وتهنيتي، اني رايحة والله ماني قاعدة لك هنايا، راني شايطه بالاك، راغي الكبده جد باباها ما هناتنيش. يا خالتي نعلي الشيطان، واش درت لك؟ حبيت نعرف واش درت لك انا. والو والو، انا نروح الطيارة راهي تستنى فيا، ما نقعدش هنا دقيقة بالاك. يا الضاويه، يا راكي تسمعي اللي راني نسمع؟ واش تكاينه خالتي ياك لاباس؟ يا راها نايضه الحرب في دار فطيمه، الجيران جداد. خير وسلامه خالتي. يا نوضي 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 عند الباب تسمعي. لا لا خالتي بيناتهم. يا نمشي نشوف واش تكاين. احي علت بهدايل. لا لا خالتي خطينا خطينا حنايا. يا ما نقول لهمش جيت نشوف. واش تتقولي لهم؟ نقول لفاطمة، نقولها اعطيني واحدة البصله بهم ما جابوش عايب غير بالعاني. احي يا خالتي باينة. ايوا صافي صافي، تنتوما غير تعكسوا الواحد. انتوما ما تحبونيش، انا نعرف انتوما ما تحبونيش. لا لا ما نقدرش، ضروري نمشي. واش تا هاد الفضيحة؟ يا واش الحرب نايضه وانا قاعدة في الدار؟ خالتي. يا ما خالت حد، نمشي سي نمشي. انا لا اله الا محمد رسول الله، نبغي نسول على بنادم، نبغي نعرف واشنو كاين، واش بحالك عايشه كي اليهودية كاع ما تسوليش خاطيك. اهلا خالتي، واش راكي؟ مرحبا 100,000 مرحبا. يا كي راكي دايرة بنيتي فطيمه، توالفتي شوية؟ الحمد لله خالتي، زيدي زيدي هيا نعجوزتي. يا حواقي جيت في وقت ما هواش، يا جات عجوزتك وانا دخلت موراها يا الفضيحة. لا لا مرحبا بك، والله انا فرحت بك. ايوا غير سمحيلي، واقيلا نمشي مرة اخرى ونولي. فاطمة رواحي تشوف يا شكون هادي اللي جات. يا غيانا يا انا، يا مرحبا بك. ويا فاطمة يحسن عوانك، يا غي من صوتها الله يستر. اي خالتي دعي ربي يصبرني. مرحبا بك مرحبا بك عند دار وليدي. الله يبارك فيك يا مولاة الخير، تا انت مرحبا بك في بلادنا. ايوا كي دايرين كي دايرة العائلة؟ واش تنقول لك اختي، واش سموك؟ يا الزاهيه الزاهيه. وانا زينب، متشرفه بك يا الزاهيه. واش تنقول لك اختي، واش نقول لك؟ ما عندي ما نقول لك، اللي يولد في هذا الزمان يحسبهم في سبيل الله. ياك لاباس، واش تكاين؟ يا سرك في بير، غير قولي رحنا كاع كيف كيف. يعيشك اختي الزاهيه يعيشك. ايوا ما ديريهاش بيا قلة الصواب، يا راني سمعت الحس وتخلعت عليكم. والله لا لقيتيني دوكاني رايحة لبلادي الجزائر، ما نقعدش هنا دقيقة ولا تاع اخر الزمان، ربي وكبري ويجيو المشرارات يدوهم. زينب صلي على النبي، روحي لبلادك وخليها تمعش في خير ولدك، يا ما تمشيش تقعدي لهم هنا وتضربي الوتات كيما راني دايرة. حتى انتي بالك بحالي، انا قلت بالك انا بوحدي دايرة هكذا، ما عندي زهر. عريسة الناس حلوات وبنات فاميلة. ايه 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 كذب عليك الكاذب، يا كلهم كيف كيف، يبغيو يديروا القرون، يا بصح معامن، يا رديتها فرطاسه، حيت لها القرون من الجدر. ديري بحالي، خليك عايشه معاهم وما تفارقيهمش. والله لا راكي تقولي الكلام نتاع الصح. ايا زيدي كملي. ايوا اشرح لي نلعبو هنا. روحي للجزائر، داك الشي ما بغات حتى هي. خالتي الله يهديك يا اختي زينب، راه حاجة ما تدوم، سعداتك فاعل الخير، هي بنتك وانتي بحال امها. قولي لها خالتي والله هاني نحبها وهي الله يهديها. هاني نمشي نوجد لكم القهوة. كاع ما تحلونيش وتسالوني، يا عندي بيك في الدار. يا كاع ما تيقيهاش، يا راها مشراره، يا وديك النهار من جات عندنا ما خلات ما قالت فيك. ايه انا نقولها بنيتي الله يهديك، رحنا كبرنا وما بقات عندنا عقل، ما بقى عندنا صحة، وهي تقول لي والو يا شينه وفاعله وتاركه. صافي يا اختي الزاهيه، انا غادي نتحزم لها وما تخافيش، نديروا اللي تفليت ونحاربوهم بزوج. ايوا هذا كلام المعقول، ماشي تمشي للجزائر وتخليها هنا تمرح وتبرح. ايه يا راه عندنا غير وليداتنا ضربنا عليهم تماره في الصغر، ايا نحضيوهم في الكبر. الضويه يا لحقي لحقي، عجوزتك وعجوزتي برك راهم قاعدين يقدوا في النيران. ويلي واستغفر الله، صافي يا كوفيد 20 كتامل. ايوا واش نديرو؟ واش تا غادي نديرو اختي فاطمة؟ يا غير نتعايشوا معاه. خلاص انا تاني عندي فكرة شابه. امانه هي؟ اسمعي لعندي وحلي ودنك مزيان. عندي واحد السلسلة عطاتهاني جده الله يرحمها قبل ما نتزوج، ومحافظة عليها، نحطها لها في وسط كسوتها ونقول لوليدي سرقوها لي، ايا يشك فيها ما جا عندنا حد. لا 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 ما نخليكش في هادي، وانا واش تراني ندير هناك جدوري؟ يا بدل ما تحصلي في عروستك نولي انا طالعه هاوده للمحكمة. لا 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 خلاص، شكون يشك في عجوزه كبيرة في السن بقى لها غير القبر. ايه وحدك تما قالاك، عاودت لي عليك فطيمه واعرة وما تقتهاش يحسن عوانها. انا تاني عاودت لي عروستي على الطاويه وقالت لها شفتيها الويل. انا بعدا ماشي سراقه، وانا تاني ماشي لفعه ونلاقي في السلوكه، وانتي ضاربه الوتد عند وليدك ومحرمه عليه العيشة. ايه يا بصح ماشي بحالك، يا هو هربي كنتي تابعه كي نسر. السمعي لعندي، اللي بدينا هنا نحطوه هنا، انا راني زينب وغير اللي ما يعرفني. ايه وانا الزاهيه وكل شي يعرفني.